السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مباشرة وبدون مقدمات، في هذه الأيام شيء غريب يحدث داخل صدور معظم الناس، وكأنه موسم البلغم الثقيل عاد بقوة أكبر من المتوقع. هي ليست مجرد نزلة برد عابرة، بل تشارك بين موجات الإنفلونزا، الفيروسات الموسمية، وأيضا المتحور الجديد الذي يثير الجهاز التنفسي بطريقة مختلفة تماما. عندما تزداد كمية البلغم ويلتصق ويتراكم بجدران الحلق والصدر، يصبح مصدر إزعاج حقيقي، ونتيجة تراكم البلغم يحدث انسداد حلق وثقل في الصدر وسعال متكرر وصفير عند التنفس. طيب، ما هي الوصفة الطبيعية الفعالة لتذويب البلغم؟ عندما يصبح البلغم لزج ومزعج، تأتي الوصفة الطبيعية لتكون الحل الرائع الذي يخفف الاحتقان ويذيب المخاط بشكل سلس وفعال. الزنجبيل، ربع ملعقة شاي صغيرة منه أو قطعة زنجبيل صغيرة طازجة، يقلل الالتهاب ويمنع انقباض الشعب الهوائية ويسهل مرور الهواء ويخفف الضغط على الصدر. القرفة، ربع ملعقة شاي صغيرة منها أو قطعة من القرفة، قطعة صغيرة طازجة، توسع المجرى الهوائي قليلا وتخفف السعال وتفتح الطريق للمخاط ليخرج بسهولة. القرنفل، مسمار واحد منه هو مضاد ميكروبي طبيعي ومسكن للحلق، يريح الحلق من الاحتقان والتهيج. الليمون، ملعقة طعام كبيرة واحدة من عصير الليمون، يذيب المخاط ويعزز المناعة ليصبح الجسم أكثر قدرة على مقاومة الفيروسات والبكتيريا. النعناع، 3 أوراق خضراء من النعناع أو نصف ملعقة شاي صغيرة من النعناع الجاف المطحون، هو يفتح الممرات التنفسية ويخفف الاحتقان ويترك أثر منعش يقلل الإحساس بالثقل. تضاف المكونات لكوب ماء ساخن ويتم تحريكه جيدا قبل تناوله. أفضل وقت لشرب هذا الكوب الرائع هو على الريق صباحا أو قبل النوم، فيبدأ العمل فورا على تليين البلغم خلال ساعات، وستلاحظ أن الحلق أصبح أخف والصدر أقل ثقلا والسعال يصبح طريا وأقل تكرارا. ومع الالتزام اليومي بشرب الكوب يتحول البلغم إلى مادة قابلة للإزالة بسهولة ويستعيد الجسم راحته الطبيعية. طيب، سأخبرك الآن بخطوات دعم العلاج الطبيعي من أجل نتيجة أسرع لكي تعمل وصفة إذابة البلغم والتخلص من السعال بأقصى فاعلية. لابد من دعمها بخطوات هامة وسهلة لكنها مؤثرة فعلا، وهي شرب الماء الدافئ على فترات قصيرة يساعد على تليين المخاط ويجعل خروج البلغم بطريقة أسهل. استنشاق البخار مع قليل من الزعتر أو النعناع يفتح الممرات الهوائية ويخفف الاحتقان بشكل سريع. الغرغرة بماء دافئ مع رشة ملح طعام صغيرة مرتين يوميا تهدئ الحلق وتقلل الالتهاب. تهوية المنزل، خاصة غرفة النوم، يمنع جفاف الأغشية ويقلل لزوجة البلغم. النوم مع رفع الرأس قليلا يساعد على تصريف المخاط ومنع تجمعه في الحلق أثناء الليل ليصبح الصدر أخف. ويمكن استخدام دواء متوفر في جميع الصيدليات اسمه العلمي في جميع أنحاء العالم كاربوسيستين عيار 375. يمكن تناول حبة صباحا وحبة مساء بعد الطعام مباشرة، ما عدا الأشخاص الذين يعانون من قرحة في المعدة أو تقرحات بالقولون. ويمكن أيضا تناول باراسيتامول حب عيار 1000 كل 6 ساعات، طبعا حسب الوزن. طيب، الآن سأقدم لك قائمة بأسماء أطعمة تساعد على إذابة البلغم. هناك أطعمة ومكونات طبيعية تجعل البلغم أخف وتسهل إذابة البلغم وخروجه. شوربة الدجاج الخفيفة ترطب الحلق وتخفف الاحتقان. الثوم مع الليمون يعمل كمضاد ميكروبي طبيعي ويذيب المخاط. الزنجبيل الطازج يقلل الالتهاب ويعزز حركة الأهداب التنفسية. الفلفل الأبيض أو الأسود بكميات قليلة يفتح الممرات الهوائية. الكركم مضاد قوي للالتهاب ويخفف لزوجة البلغم. العسل، إذا لم يكن هناك مانع صحي من تناوله، هو يهدئ الحلق ويترك أثر مرطب لطيف يقلل السعال ويجعل البلغم أكثر قابلية للطرد. طيب، هل تعلم ما هي الأطعمة التي تزيد البلغم؟
وكثافة البلغم، وبسببها يصبح التخلص منه صعبا ويجب عليك أن تتجنب هذه الأطعمة خلال فترة المرض. السكريات والمشروبات الباردة تزيد الالتهاب وتثخن المخاط. الحليب ومشتقاته عند معظم الناس تزيد لزوجة البلغم وتزيد الانزعاج. المقليات والمقالي والوجبات السريعة تؤدي إلى التهاب إضافي وتثقل الصدر. التدخين والشيشة يهيجان الشعب الهوائية ويبطئون التخلص من المخاط. تجنب هذه الأطعمة خلال فترة المرض يسرع العلاج الطبيعي ويجعل البلغم أكثر سيولة ويساعد الجسم على استعادة راحته الطبيعية بشكل أكبر. والسؤال المهم الآن: متى يكون الأمر مقلق ومتى تكون زيارة الطبيب ضرورية؟ إذا استمر البلغم الكثيف والسعال أكثر من أسبوع أو أصبح مصحوبا بحرارة عالية لا تهدأ على خوافض الحرارة، فهذا ينذر بوجود التهاب يحتاج لزيارة الطبيب ولتقييم طبي. كما أن ضيق التنفس الواضح أو وجود بلغم مختلط بدم يستدعي زيارة الطبيب أيضا. وبالنسبة لكبار السن ومرضى الربو أو المصابون بأمراض مزمنة يجب أن يكونوا أكثر حذرا. الانتباه المبكر يحميك من المضاعفات ويجعل العلاج الطبيعي أكثر فاعلية وأسرع في إعادة الصدر إلى حالته الطبيعية. طيب، العلامات التي تدل على أن البلغم أصبح زائد ومتراكم ويحتاج لتدخل مبكر يجب أن تعرفها. السعال يصبح لزج صباحا، قد تشعر بكتلة أو بشيء واقف بالحلق وتجبرك على بلع اللعاب بشكل متكرر لتخفيف الانزعاج. يمكن أن تشعر أيضا بثقل على الصدر أو صعوبة تنفس خفيفة حتى مع أي نشاط بسيط. لون البلغم يخبر بالكثير. البلغم الأصفر أو الأخضر عادة يشير إلى التهاب نشط جرثومي أو بكتيري، أما الشفاف اللزج فغالبا مرتبط بالفيروسات أو الحساسية. يجب أن تنتبه لهذه العلامات، فهي تشير إلى ضرورة التدخل المبكر قبل تفاقم المشكلة. ويجب أن تعلم بأن بعض الأطعمة تجعل البلغم شديد اللزوجة مثل السكر والحلويات، المقالي والزيوت القليل المهدرجة واللحوم المعالجة والمصنعة. كل هذه الأطعمة تزيد الالتهاب وتزيد لزوجة البلغم. طبعا أهم أسباب تكون وتراكم البلغم في هذه الفترة نزلات البرد هذه الأيام، وأيضا الفيروسات التنفسية، الإنفلونزا، وحتى متحورات كورونا الجديدة تزيد إفراز المخاط. أيضا لا ننسى تقلبات الجو والبرد والرطوبة تؤدي إلى التهاب الجيوب الأنفية، وهذا يرفع مستوى المخاط في الحلق. وأيضا الحساسية الموسمية تلعب دور بالموضوع، وخاصة لمن لديهم ميل لاحتقان الأنف والحنجرة. ويأتي نظام الحياة، السهر والإرهاق والطعام غير الصحي، فيضعف الأغشية التنفسية. كما أن الهواء الجاف داخل البيوت والمكيفات تزيد من لزوجة البلغم والتصاقه وتراكمه، فيصبح مزعجا جدا. وأخيرا، بموسم الفيروسات هذا الذي نحن فيه، البلغم ليس مجرد إزعاج، إنما علامة على أن جسمك يحارب. من أجل أن تحمي نفسك عزز مناعتك بنوم كافي وبتغذية صحية وبشرب ماء دافئ بانتظام. تهوية المنزل وترطيب الهواء تمنع لزوجة المخاط، والنوم مع رفع الرأس قليلا يسهل تصريف البلغم. تجنب السكريات والمقليات والحليب ومشتقاته مهم. ولا تنسى المشروبات الطبيعية التي تذيب البلغم. مع هذه الخطوات ستشعر بخفة الصدر، سعال أقل، وحلق مرتاح، وبلغم طري وسهل الخروج، وتواجه موجة الإنفلونزا والمتغيرات الجديدة من كورونا بطريقة علمية آمنة وفعالة إن شاء الله. أرجو أن أكون قد وفقت في تقديم الفائدة لكم جميعا، وأرجو من كل من يحبني ويتابعني أن يدعو لروح أمي الحبيبة الغالي أم نوار بالرحمة والمغفرة، ولأبي الحبيب الغالي أبو نوار الدكتور محمود علي بالصحة والعمر المديد. شكرا لفريق الإعداد في قناتي، وأخص بالشكر زوجتي الفاضلة الدكتورة أكابر خضور علي، استشارية بالأمراض الباطنة والغدد والسكري، والتي نعمل سويا كأطباء في صناعة محتوى قناتي معتمدين على دراستنا وبحثنا المستمر. اكتبوا بالتعليقات الاسم وفي أي بلد تقيمون. دعموا قناتي بالمشاهدات واللايك والتعليقات، وشاركوا الفيديو لتعم الفائدة والخير. عائلتي الجميلة، عائلة الدكتور نوار علي، بحفظ الله ورعايته.